الطبيب على بالك في فرنسا، مش فرنسا، في l'Europe يقول لك باش تصبغ دارك، يليك تروح عند الطبيب يكتب لك la couleur، قال لك اودي على حساب عينيك باش ما تنظرش. تفكرت على الشيبانيه تاعي مسكينه، اب السمبلي اب الازرق، يا ودي بلك حل، واللي بقى لها من البنتوره تبنتر به الباب، تبنتر به فريجيدير يا سيدي، والحمد لله.